السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم غادي نفصلوا واحد العباية اللي هي 3 اكس ال او لا 4 اكس ال، يعني مقاس كبير بزاف. عندي 3 متر ديال الثوب، كنحيد منها المقاس ديال الاكمام اللي هو تقريبا انا اللي حيدت 64 سنتيم ديال الاكمام. حيدت 64 ديال السنتيم ديال الاكمام، وما تبقى غادي ندير به الامام والخلف، يعني 3 متر حيدت منها غير 64 وما تبقى غادي نطويه على 4. كنسرح الثوب بحال ما هكذا، كنطويه على 2 على العرض، يعني الطول ديالو كنطويه على 2 وكنرجع كنطويه على 4. الحاشيه ديال الثوب هي كتكون هنا الفوق. من بعد ما سرحت الثوب وطويتو نبدا نحط المقاسات. عندي الكتاف عندي فيهم 25 سنتيم اللي غادي ندير فيهم. كنحط المقاس ديال الكول اللي هو 8 سنتيم، وكندير 25 سنتيم ديال الكتاف، كنزل 3 سنتيم وكندير واحد السطر بهذا الشكل هذا. كنزل في الدوره ديال التركيز. عندي هنا الصدر 144، قسمتها على 4 وزدتها 4 ديال السنتيمات، خرجت ليا 40 سنتيم في الصدر، يعني 40 سنتيم في الصدر. كيبان المقاس انه كبير بزاف. غادي نحط ديك الدوره ديال الصدر هي اللي غادي ندير في الدوره ديال التركيز، يعني غادي ننزل انا ما غاديش ننزل ب 25، غادي ننزل غير ب 25 سنتيم وغادي ندير الدوره ديالي بحال هذا الشكل. هذه الدوره هي اللي غادي ندير فيها، غادي نحاول ندير فيها تقريبا 36 سنتيم، لان الثوب ملي كيتقطع كيتزاد في العرض. يعني غادي ندير هنا الدوره فيها 36 سنتيم. المقاس ديال الصدر درت فيه 40، غادي ننزل بواحد 14 سنتيم وغادي نحط نفس المقاس، يعني 40 سنتيم اللي حطيت في الصدر غادي نحطها حتى هنا، نفس المقاس ديال الصدر. وغادي نجر الثوب ديالي بهذا الشكل هذا ونجي للاسفل، وغادي ندير سنتيم من ديك الدوره ديال الحزام للاسفل، غادي نمرر بسطر هكذا. دابا غادي ندير الطول ديالي اللي بغيت. عندي 1.50 متر في الطول، نحط 1.50 متر ونحط في السنتيم في اعلى منطقه في الكتفين، ونديرها في الدوره باش ندير 1.50 متر، باش ما تجيش طايحه من الجوانب. من بعد ما حددت الجوانب دابا غادي ندوز نقطع. كنحاول نقاد الثوب مزيان باش ما تكون حتى بلاصه مفوته على الاخرى، وكنبدا قطعت الدوره ديال التركيز والكتفين والكول. دائما المقاسات راه حطيتهم من الجهه المسدوده، هاد الجهه اللي كنقطع فيها راه مفتوحه جهه وجهه لا. دابا من بعد ما قطعته كنكمل التقطيع حتى الاسفل، وكنقطع الدوره ديال الاسفل. هذه راه كتجي كلوش شويه من الاسفل، غير داك العرض ديال الصدر اللي كبير هو اللي كيخليها شويه كتبان تقريبا قرابين لبعضيات، اما الدوره ديال التحت راه عريضه. من بعد ما قطعته كنحيد الجهه ديال الخلف وكنخلي غير الامام، وكنهبط في الامام في الدوره ديال الكول ب10 سنتيم.
يعني 10 سنتيم على 2 سنتيمات ديال اللي كنا درنا في الخلف والامام، هي 12 سنتيم، بحال كنهبطو ب 12 سنتيم في الامام. دابا غادي نجي للاكمام، غادي نطوي الثوب على 2 ثم على 4 بهذا الشكل هذا. كنقادو مزيان، حطيت الثوب، حطيت غير الدوره ديال التركيز، حطيتها على الثوب بهذا الشكل هذا، يعني من الاسفل لعند الكتف هو بحال هذا الشكل هذا. وكنسرح الثوب شويه، كناخذ المقاس مضبوط، كنحط المقاس ديال راس الكم. حطيت دابا في 25 سنتيم اللي درت في راس الكم، لاني غادي ندير فيه واحد الكشكشه. وكنمرر بخط من عند التركيز لعند راس الكم، هذا عندي فيها 64 سنتيم. غنقطع 64 مع التقطيعه وسميتو كتبقى غير 62 سنتيم. ولان الكم فيه بانده في راس الكم، يعني خاص الكم يكون كبير شويه. غادي نزيد ديك البانده اللي غادي نزيد، ديك البانده اللي كندير فيها هذه بباندا كرافات، بحال الكرافات اللي كتعقد، ما عرفتش اش كيسموها، ولكن هي هذه. كنطوي الثوب، كناخذ القطعه اللي كنت قطعت من الجوانب، كنطويها على 2 ثم على 4 بهذا الشكل، وكنقادها مزيان. كنشوف البلاصه اللي فيها 9 سنتيم، انا بغيت فيها 9 ديال السنتيمات، والجهه الاخرى حتى هي ندير فيها 9 سنتيمات، وغادي نسطر بالسطر هكذا. من بعد ما كنسطر بهذا السطر بهذا الشكل، غادي نقطع هاد القطعه ونقطع هذه على 2. دابا هذا راه الاكمام بجوج. من بعد ما قطعته غادي نفتح هاد الجهه هذه، غادي نفتحها من الوسط باش تعطيني جوج ديال الباندات، جوج ديال اليدين. كل قطعه كتبقى فيها 9 ديال السنتيم، باش ملي نخيطها كتبقى لي ديك 4 سنتيم اولا 3 ونص، باش ما تكونش ديك العقده اللي كنعقد في الجنب ديال الكم ما تكونش عريضه بزاف. هاد القطعه عندي فيها تقريبا متر. وهنا كنكون فصلت العباية كلها، يعني كنتمنى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.